طبعا الفنان صباح جوهر، صديق عمري وصديق البدايات، منورنا. حبيبي استاذ ضياء الميالي الغالي، الصديق العزيز والشاعر الكبير ضياء الميالي. هدول قلبك. طبعا صباح جوهر صديقي من زمان وصديق عمري بصراحة. أنا وياه اشتغلنا أعمال حلوة بالبدايات، لكن هو فترة من الفترات قرر الابتعاد شوية لأنه ما كان راضي على الساحة الفنية واللي قاعد يصير بيها. هسه قرر أنه يرجع، لأنه قال أنه لازم يكون أكو شيء صح بوسط هاي الأشياء اللي قاعد تصير. طبعا أكيد لازم تتابعون كل صباح جوهر من كل منصات التواصل الاجتماعي على الانترنت. شو تقول استاذ صباح؟ ان شاء الله اكو اعمال جديدة قادمة ويا الشاعر الكبير ضياء الميالي، واكو مفاجاة جديده، عمل اغنيه، وان شاء الله راح تكون عند حسن ظنكم، وان شاء الله دائما نقدم لكم اعمال حلوة تليق بالذوق العام.